يا هلا والله بربعي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. اول شيء حاب اشكر الجميع، ان كان شاب وان كان بنت. شكرا لكم يا اخي، والله العظيم فرحتوا قلبي. يا اخي روحوا ربي يرزقكم، يا اخي روح ان شاء الله ربي يفتحها بوجهكم. وصلنا 400 الف مشترك بقرابة 3 شهور بس، والله العظيم كيفت، والله العظيم اني ممنون لكم. فيديو اليوم راح يدخل معانا همام، ابن صديقي، عمره 9 سنوات يا 10 سنوات، ما اتذكر ايش قد عمره. قال لي: حمزه، بدي اصور معاك فيديو يوتيوب. لا والله كذب، انا طلبت منه اصور فيديو يوتيوب. اي والله صراحه. خلاص اخوان، خلونا نفوت على الفيديو ونبلش نلعب وتشوفون ما شاء الله الطفل شلون يتحدث يعني بالفيديو. عجبني طريقة كلامه بالفيديو، لهيك اذا انا طلبت من ابوه اصور معاه فيديو وسمح لنا، والله ما قصر معانا، اعطاه العافية وخلاه يصور معي فيديو. وكل واحد يشوف الفيديو ويسمع صوته وصلوا على النبي. ها بالكم انتم ترى ايه. ايوه، قبل لا ننتقل للفيديو لا تنسوا تحطوا لنا اشتراك على القناة ولايك للفيديو وفعل الجرس مشان يوصلكم اي فيديو جديد انشره على القناة. وبس اخواني، خلونا نبلش بالفيديو. باهج، وين ننزل؟ يا سبايدر. ايه. سبايدر مان ولا شنو؟ ايه، سبايدر. ألو، سبايدر. ألو. لا، مو سبايدر، الاحمر هو سبايدر والاسود هو السبايدر، يعني مو هذه اللي قدامنا يعني. اللعب. هذا فينوم، فينوم. فينوم، ايوه. سعدينا، ليش ما اعطيتني انا نزه؟ لك ليش ما بس لحقتني؟ مو دريبك شنو؟ شو انت وين؟ بالموت. انا رايح الموت زيدين، ايش بيك؟ تعال يا اخي، تعال، اجنني، تعال. يا اخي ما لحقتك. ايش بيك؟ خايف؟ لحقك، ايش بيك؟ لا، بس ما لحقتك. لا، خايف. لا لا، ايش بيك؟ هو شوف انا وين، ايش بيك؟ شوف ها، ماني خايف، بس انا مو بعيد عنك. شوف انا شلون بدي اعمل هاي الحركة تا اوصلك هادي. الساعتين وين؟ عندي بالمود، على المود. يلا، يسعد خوفتني، يسعد. حرقته. الحارق. حرقته. حرقته، يسعد. اي والله. تمسك البطايق، الساعتين اجيك. البطايق امسكها انت، الساعتين الجاية فوق فوق. ما اقدر، قدامي عالم. شايفك قدامي، لقيت صندوق. انا مشيت، انا مشيت، تعال. طوني اوزي من الصندوق، انطوني اوزي. جايك جايك، هاني واضح انه تعال تعال تعال، شلته شلته. سرق الكل تبعي. واحد عندك حمزة، عندك واحد مسك البطايق. وين؟ تعال تعال، روح معي. يلا، جايك جايك يا حبيبي. الو الو، شنو هاي يا زي كمبرات؟ جاي. فوق فوق، اطلع الدرج. اي والله. جم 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 بوشات جم. علش علش علش، كل دمج دمج، ريب ريب ريب، تعال ريب ريب ريب، ولك ريب. تعال لي، جاي. جايك، ريب، يلا يلا. لا تخاف لا تخاف، انا معك. ابو تدري مالي خايف، شبيك؟ هو انا انت عندي 50. على اساس انت اسطوره، على اساس انت اسطورة ولعيب. ايه، لعيب واسطورة ومدري ايش، شبيك؟ ايش سويت بيني ايش سويت بيني؟ كل شوي تتنوك انت. شكون كل شوية تنوك؟ شبيك؟ كل شوي، ايش بيك؟ ما اشوفك اني؟ ايه، بلا. تعال. بلا. تعال. يعني. ما يصير، اسطورة ما يتنوك. دبس، عنده دبس دبس، عنده دبس، ولك شيل الدبس. اي فين الدبس؟ تعال، عندي عالم. انت لاعب حبيبي، انت لاعب، مو مدمج مدمج full. احترق احترق احترق. يلا، احترق، احسن له يموت، احسن له يعني مو احسن هون. يسعد دينك يا ابو. هاد شفته بمخك. سويت لك بيهم. والله سويت لي بيهم تمليحة، سويت بيهم تمليحة والله. تعال نفتح الصندوق، تعال. يلا يلا، تعال ناخذ البطايق وال MG 3. لك فوقنا علم. ايه يا ابو، هاد فوقنا عالم. شيل شيل شيل، قازوز باردة. ايه، رجعت نوقت، شلته، ايه شلته، عندي عالم. والله استعادوه، والله سمعت الصوت، الصوت سمعته. رجعت شلته. دينك. رجعت شلته، شايف؟ ايه شايف. قدامي قدامي. شايف يعني واحد قدامك، بس خليه لي إياه، خليه لي إياه. بس نوك هذا. يعني خليه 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 خليه. نوقته. كيف خليته؟ كيف نخلص منه يا خليته؟ اخي، نخلص منه. بدنا نروح نبش اي سيارة نحب نطلع، اي سيارة نحب نطلع. رب ثنائية ثنائية. شنو اسمها؟ انا اطلع الثنائية، انا ثنائية. وين ليش انت شفيك؟ الثنائية حولها يما، طيني اسوق، طيني. شنو السيارة هاي؟ قنبرليني، اقول لك هاي رمبلجيني او قنبرليني، انطيني اسوق، والله هاي حلوة. شنو اسم السيارة؟ ضربة. قنبرليني؟ قنبرليني. اطلع اطلع اطلع، اسمها قنبرليني شباب، خلاص اسمها قنبرليني، اطلع. يلا خليني اسوق، ايش بيك؟ اطلع، روح على بنية school. بعالم قدام اللي تحكم شايفهم بالحصان، اضرب اضرب. يلا بوت بوت، يسعد دينك، دعست دعسة إلهامية والله. أبو شنو هاي؟ شلت واحد يلي منوك، شلته يلي منوك شلته. والثاني شلته. كفو كفو انت، بس شلون انت مع هاي؟ ايوه يسعد دينك، قنابل ثواني بس اشيل لك عالم. ماشي بوت بوت. بواحد تحول على الذيب وانهزم على ال revive. بده يريفهم شكله. ايه يلا تروح نبشله؟ ايه جاهز جاهز، تعال جيب السيارة. هاي السيارة. ما تعال. فرق السكار. عند دروب عند دروب، الحقني الحقني. يلا على الدروب على الدروب. حبيبي. شلتهم. خلينا نروح على الدروب، بس خلي لي الأم عندك sniper. شلوني معاك، لعيب ولا مو لعيب مهاب؟ لعيب وتبلع انت. ابو هذولا شيل شيل يا حميد، شيل شيل حميد. خلينا نلوت ملوت جروز، انا ما عنده ولا شيء بس بكيسي، وهاي اللي اشترى لي سكنة احمد. انا بشيت عنده. شيل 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 شيل، هذا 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 لا يفنش حميد، لا يفنش. لعيونك. شيل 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 شيل. لعيونك مهاب. مهاب منو؟ شلتهم ولا ما شلتهم همام؟ شلتهم ولا ما شلتهم؟ ايه والله عندهم MG 3. همام. ها. ظل اخر واحد. اخر واحد، طيب طيب. ايه شو شلون؟ واحد خلي لي اياه. طيب. خلي لي اياه. شو راح اشيل لك اياه بالأم؟ اعطيني. اشيله طاوة. لا لا، شوف شوف شو راح اشيل لك اياه بالام. دحي، تعال. جايك. تو ايه هون ضرب بالدبس، ضرب shotgun. وين enemy؟ ما اعرف، هون قريب علينا. قريب. هذين عندي. قريب عليك. يا عمري. خلي. خليه خليه يريح حاله، خليه. لا لا تروح، لا تروح، لا تروح، لا تروح، لا تروح، لا تروح. تعال، انزل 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 انزل. يا وحش. وانا خايف، شوف. كفو عليك. Number one. هاي خلصنا نهاية الفيديو. شنو حاب كم like يوصل هذا الفيديو؟ يمكن 100,000 like. اي، 100,000 like ما راح يوصل، بس ان شاء الله يوصل الترند. احلى حمام، وهذا الفيديو راح ينزل على اليوتيوب، تمام؟ بكره، بعد بكره، تمام؟ يلا، شو تقول؟ شو تحب تقول للمتابعين؟ أحب أقول لهم إنه أنا حالة أحبهم وأخليهم يحطون like واشتراك دائما. سمعتوه؟ دائما يحطون like واشتراك. سمعتوه؟ دائما حطوا like واشتراك. لازم تحط، okay، لازم دائما تحطون like واشتراك كل يوم لما انزل فيديو انا وحمزة. ها ها، يعني من يوم ورايح فيديوهاتنا اني همام، اني همام. احتاجينا واحد معانا معضل. اي، اذا احتاجينا معانا واحد نجيب معانا معضل، سمعتوه؟ يلا، سمعتوا؟ ايه. يلا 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 همام قلبي، كفو ما يلا. قصرت. مثل ما شفتوا اخواني، هاي كانت نهاية الفيديو. حبيت اصور معايا هذا الشخص، هذا يصير ابن صديقي، تمام؟ اسمه همام، ما شاء الله، يعني عجبني كلامه بالبوبجي، قلت الا دخلوا معي وصوروا معي فيديوهات. واخوان، اذا بدكم فيديوهات ثانيه نصورها اني همام، لا تقصروا معنا بال like واشتركوا بالقناه اذا انتم مشتركين بالقناه، او اي واحد جديد بالقناه اشترك بالقناه. وشكرا على ال 400 الف مشترك، اخ واخت على هاي القناه. يا اخوان، والله العظيم حمستوني حمستوني على تنزيل فيديوهات اكثر. وبس، هاي نهايه الفيديو يا اخوان، دمتم في رعايه الله، السلام عليكم.